مرحبا حجي، شلونك؟ شو ما تبينين؟ هلا ابوي، اخوي، شلونك؟ اخبارك؟ وحشتك والله، مشتاقت لك كثير والله يابا. مشغول بهلا الدنيا. رحتوا على اربيل، تونستوا، سكرتوا، انا والحجي اثنين سكرنا. بالعافية بالعافيه. شلون الوضع بالموصل؟ خدمات؟ والله الحمد لله، الوضع امان، فول فلافل همين وشوية همبرجر همين من ابو يحيى. ابو يحيى يبيع فلافل ما همبرجر. ايه والله طيب الموصل الصيغه، بس شنو يضربون صواريخ علي من يمنا ونروح على كل شوي كمان صار وي افز الشكل قلبي ما. زين، الكهرباء شنو بالموصل هاي؟ والله ده حق ابوي، الكهرب ما شاء الله فول مليح، يعني 24 ساعة موجود، بس على غفلة طق محوله. بس ما علينا بالكهرباء. الماي 24، يعني البيحه جانا، اول البيحه جانا الماي، والله جانا الماي اشون وشكله توشعه كاكاوي. انا جيت اذوق طعمه قلت هذا شكله شكل كاكاو، قلت بلكي يطلع لنا ازبري كاكاو. والله جيت اذوق طعمه انا عبالي نفسي نستله النوكيا. لا حجي، نستله اسمه جالكسي. ايه هي هاي الايفون. جيتوا لا، جالكسي حجي. يابا لا تركز انت، ما مهم. جيتوا عاد اذوقه اشع يطلع طعمه طعم صيانة. بربك هاي عيشي هاي والله. والحج يوميا يسبح بس يطلع جيف من مكان. ليش يطلع جيف مكان؟ يا معود ما يزبل، ايش يسبح بزبل ما يخالف يا معود. بس شوارع شلون صايرة خرافي، تحس نفسك ابغى افغانستان. هاي استعدادك لرمضان؟ والله انا مستعد لرمضان مليح كثير، وهذا طعام الحج زلابيه من هسه حتى يا معود رمضان جاينا. تعرف انت يعني بدنا نستراح من كل شيء، نستراح يعني لا شغل لا عمل لا ابد ولا اصلا، هو اصلا ما يدرك لا يسبح ولا يعمل كل شيء والله. حجي، انت قلت رحت على اربيل، يعني ليش رحتي على اربيل؟ السبب؟ والله ابوي انا رحت على اربيل، الحجي تعرف انت كان يسكر وداعش جان حصرنا، الحجي ما يعتقد يسكر يا معود، من يسكر يتغازل بي يحسبني 15 سنة وانا ما يعرفني. إيه. يصحى يرشعني عجوز يكفر بربي والله. المهم جو داعش فماكو مشروب، وشلون انا اريد اسكر والحجي على مود اسكره يا معود على مود يسكت والله. المهم طلعنا على اربيل، سكرتوني سكراي من يعني مضبوطة والله. قالوا ارشع بالفيسبوك النشر انه المحلات مال المشروب انفتحت بالموصل، والله رحت ركض على المشروب، على المحل مال المشروب، اجيب لك 15 ربع من هذا ابو الويشكي، ما اعرف ايش يسمونه، ويشكي ما اعرف بيغا. ويسكي ويسكي. هو المهم نوع من انواع العرق، يعني يمسحون تحت باطهم يخلون بالبطل. ايه المهم والله هذا وارتاحينا من طلعوا داعش ارتاحينا، ومن عبرنا ارتاحينا، ومن فتحوا المشروب همين ارتاحينا، بالاخص انا ارتاحيت كثير. حجي، كلمة أخيرة توجيه لقناتنا وبالمناسبة السعيدة. والله أبوي أنا أشكركم، وكما قال الشاعر جتني الصبح وعيونها ذبلاني وحلفت يمين البيح سكراني ودقلي المعزوفة وعراق عراق عراق عراق. يلا مع السلامة يا أبوي. مع السلامة.